يعطيكم الصحة على الاستقبال، ربي يحفظكم. كما يقولوا فرحة هذه ما توصفش. لعبنا pour الشعب تاعنا، لعبنا على ال drapeau تاعنا، الحمد لله فرحناهم. مازال ان شاء الله les tournois جايين، ان شاء الله نزيدهم.